السلام عليكم مشاهدينا. اليوم فيديو ناضي وغتفوجوا وتموتوا بالضحك. الا متوا انا ماشي مسؤول. قرد السكع، كيفاش بدا نهارك؟ نهاري بدا مع 6 الصباح، ماشي حيت بغيت ولكن حيت طار عليا النعاس، فهمتي؟ حليت عيني لقيت راسي كنخمم في الحياة، واش نفيق ولا نخلي الدنيا تمشي بوحدها. قلت نكون ايجابي، نوض نمشي للحمام. لقيت الماء بارد بحال شي علاقة سامه. رجعت للفراش، تطلقت عظامي 2 دقائق. سمعت شي حد كيقول: واش مازال ما فقتيش؟ حسيت براسي خدام عند شركة سميتها دارنا بلا congé. وشنو درتي منين فقتي؟ مشيت نحل الثلاجه. عندي علاقة زوينة مع الثلاجه، فهمتي؟ كل ساعة كنشوفها يمكن تبدل شي حاجه. لقيت غير نص بنانه وبان لي شي حد دار فيها تحقيق قبل مني. كليتها وانا كنخمم، هاد النص بنانه واش غتكفي نبدا بها النهار ولا غير نسكت بها الجوع؟ ومن بعد جلست نشرب اتاي، حسيت براسي فيلسوف ولكن بلا جمهور. الدار كيفاش داز الوقت؟ في الدار انا المسؤول على كل شيء الا القرارات المهمه. قالوا لي هز الزبل، قلت واخا، خرجت نرميه. رجعت لقيت مهمة جديدة كتسناني. حسيت براسي في مغامرة يوميه، كل مرحلة فيها تحدي. بغيت غير نجلس 5 دقائق، كيقولوا لي دير شي حاجة مفيده. ومن بعد خرجتي الزنقه؟ اكيد خرجت، ضروري خاصني نهرب شوية من الضغط ديال الدار. مشيت غير نتمشى، لقيت ثلاثة القروده واقفين كيحلوا في ماتش مازال ما تلعبش. وقفت غير دقيقه، لقيت راسي وسط نقاش تكتيكي، واحد كيقول خاص تبديل، واحد كيقول الحكم ظالم، وانا غير جيت نشم شوية الهوا. ومن بعد بغيت نلقى ال chantier كان عامر. بقيت واقف حتى حسيت براسي poteau. ومن بعد مشيتي للقهوه؟ اه مشيت، قلت نرتاح شويه. طلبت اتاي، جا سخون بحال شي نقاش اسري. جلست غير بوحدي. جا عندي واحد قال لي: مالك ساكت؟ وشنو وقع؟ قلت ليه كنراجع حساباتي في الحياه. قال لي: واش خاسر شي صفقه؟ قلت ليه خاسر غير راحتي النفسيه. كيفاش سالا نهارك؟ رجعت للدار مع المغرب، عيان بحال شي واحد خدام في الفلاحه. تغديت ومن بعد جلست قدام التلفازه. ومن بعد جا داك السؤال الخطير: شنو درتي النهار كامل؟ سكت شوية وقلت مع راسي: عشت وصارعت ونجيت. دخلت النعاس، قلت غدا غنبدل حياتي، وغدا منين يجي نرجعو نهضروا. عاود لينا على نهار السوق. داك النهار سكع اكثر مني، غير سكتي. اول حاجة وقفت غير نشوف الاثمنه. سولت واحد: بشحال البنان؟ قال لي 40 درهم. قلت ليه: واش فيه عامين ديال garantie؟ ضحك وقال لي: فيه garantie ديال 5 سنين. بقيت كنخمم مع راسي، واش نشري نص كيلو ديال البنان ولا ندير قرد صغير؟ وقع لك شي موقف طريف في السوق؟ اودي غاسكتي. واحد السيد ساطح معايا وقال لي: بقى تشوف فين غادي. قلت لي: حتى انا كنت غادي نقولها لك. ومن بعد وحده قالت لولدها: شوف القرد كيف داير عقله. حسيت براسي قدوة في المجتمع. ولكن منين جيت نخلص لقيت فلوسي ما كافياش. بقيت كنفتش في جيوبي بحال اللي كنقلب على البترول. كثرتي مع شي حد؟ ضروري من الشطارة. قلت لواحد: نقص شوية اخويا، راه غير قرد على قد الحال. قال لي: حتى انا غير بياع وشراي بسيط. بقينا كنشوفوا في بعضياتنا بحال عندي compas. نقص ليا 2 دراهم، حسيت براسي ربحت صفقة تاريخيه. خرجت من عنده وانا رافع الراس بحال شي مستثمر كبير. وشريتي غير البنان وجيتي؟ لا لا، السوق كيغريك. مشيت غير نشوف السردين، رجعت بكيلو بطاطا، شوية النعناع وشي حوايج ما عرفت حتى كيفاش دخلوا في القفه. اه، السوق يضحك عليك بطريقة محترفه. كي تمشي تقول غير نشوف، كي ترجع هز في يديك وفي ظهرك. واه اش غنقول لك اختي، منين خرجت حسيت براسي مقاتل رجع من معركه. عرق في جبهتي، القفه عامرة وجيب خوا. رجعت للدار، قالت لي المرأة: واش غير هاد الشيء؟ قلت مع راسي كنت تعرفوا شحال عانيت باش نجيب غير هاد الشيء. كان هذا هو la vidéo ديال هذا النهار، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش like واشتراك.